اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه من يومين حطينا سؤال اي سي جي، وانا النهارده بنضع مع بعض الاجابه بتاعته. هو ده كان الاي سي جي اللي تم طرحه في المحاضره اللي فاتت او السؤال اللي فات من يومين. ولما نبص على اي سي جي زي ده، وكان سؤالنا ايه هي اهم 4 حاجات abnormalities هتلاقوها فيه، ده كان هو ده السؤال الرئيسي. طبعا هو ممكن نلاقي حاجات متنوعه، ولكن بنركز على الحاجات الميجور الكبيره. فانا عندي بعمل نظام المستطيلات والمربعات في شرحي للاي سي جي في الموضوعات دي اللي هي هاند اون هاند معاكم كده. فاول حاجه انا عاوزكم تبصوا كده على ليد 2، نشوف البي ويف هنلاقيها معدوله في ليد 2، معناها انها ساينس ريزم جايه من الاس اي نوت، وزي ما شرحنا في رسم القلب او الاي سي جي هتلاقي البي ويف معدوله، ده يبقى ساينس ريزم. لو بالاف اي نوت بالشقلوب هتلاقيها مقلوبه، مش كده؟ وفي نفس الوقت لو نشوف الهارت ريت ده ريجولار ريزم خالص، ولكن هنلاقي هنا عدد المربعات الكبيره 1 2 3 4 5 لما نضيف دي مع دي يعني حوالي 60، يعني داخله الموضوع في احتمالات ساينس براديكارديا. ودي كانت فعلا الوصف بتاع جزء من الحاله، كان في ساينس براديكارديا موجود. طيب بالاضافه لكده لو نبص فوق هنا اهوت، شايفين الحته دي هتلاقي الكيو ار اس كومبلكس واسعه وايدند شويه، قارنوها بالنورمال اس جي هتلاقيها وايدند كده. وبرضه هتلاقي تحت هنا اهوت وايدند، ومش كده وبس، داخله في الام شيب اللي هو فاكرينه بتاع الليفت باندل برانش بلوك اهو. دي وايدر على النورمال، وهنا هو ده ام شيب، ده واضحه جدا اي سي جي في ليد 6 واضحه خالص هنا اهوت. فوايد وام شيب، فيبقى دي تيبيكال لما بلاقيها الام شيب في ليد 6 ووايد كيو ار اس. ده الشكل ده تيبيكال بتاع مين؟ افتكروا ليفت باندل برانش بلوك، وشرحناها يعني بعمق في الاي سي جي في البيزك ليفل. يبقى انا عندي هنا هوت حاجتين رئيسيتين واضحين في الموضوع، الساينس براديكارديا وعندي عشان وساينس لانها ادي البي ويف معدوله وفي براديكارديا، وليفت باندل برانش بلوك والام شيبد اي سي جي هنا اهوت. الحاجه بقى الجميله بعد كده اللي عاوزكم تبصوا عليها بدقه شديده، شايفين السهم ده اللي طالع ده؟ شايفينه ده؟ التي ويف ليه انفيرتد كده؟ هو في اي حاله ليفت باندل برانش بلوك بيحصل حاجه اسمها سكندري تي ويف انفيرجنز. ده رياكشن كهربي، يعني الكهرباء مضطربه ومتلخبطه، فتروح عامله لك سكندري تي ويف انفيرجنز. ده الطبيعي مع الليفت باندل برانش بلوك، ان انا الاقي ما يسمى بالسكندري تي ويف انفيرجنز او تشينجز زي دي اهي انفيرتد اهي، ده طبيعي مع الليفت باندل برانش بلوك. ولكن الغير طبيعي بقى ان مع الليفت باندل الاقيها معدوله طالعه لفوق، ده اللي غير طبيعي. دي معناها في حاجه قلبالي التي ويف اللي انفيرتد دي مقلوبه. ايه اللي يقلب التي ويف عامه؟ المايوكارديال انفاركشن، الاسكيميا في القلب، هو من الحاجات اللي تعمل تي ويف انفيرجن. ولكن لو هي اوريدي انفيرتد وحصل اسكيميا هتلاقيها بقت معدوله. فيوم ما الاقي ليفت باندل برانش بلوك مع ابرايت تي ويف معاه، دي حاجه تقلق بقى، دي معناها في اندرلاينج اسكيميا. فهو اصلا ليفت باندل برانش بلوك لوحده اولموست باثولوجيكال وفي احتمالات، فما بالك بقى لما نلاقي التي ويف تشينجز دي مش سكندري للليفت باندل، لا دي اصليه، دي برايمري تي ويف تشينجز اللي هي مع اسكيميا حاصله في القلب واحتمالات انفاركشن. فيبقى انا عندي التشكيله بقى ساينس براديكارديا وليفت باندل برانش بلوك الام شيبد باترن ده ووايت كيو ار اس اهو برضه هنا. وعندي سكندري، ده حاجه اي سي جي نادر قوي، سكندري تي ويف تشينجز بتاع الليفت باندل اهي، دي بتاع الليفت باندل دي الكتريكال ابنورماليتي، ومعاها البرايمري تي ويف تشينجز بسبب اسكيميا في الهارت حاصل. فكومباينيشن غريب جدا يمشي مع حاله اكيوت مايوكارديال انفاركشن، وهي دي كان حاله فعلا الانترو انتيريور انترولاترال انفاركشن، وحتى الابيكس متاخده
الاحتمال يكون الانفيريور بوردر متاخد ده فيه فيجال فايبرز، فلما بيحصل irritation فيها تبص تلاقي يحصل ايه الساينس براديكارديا ديت نتيجه irritation للفيجال فايبرز. ده ممكن يكون احد اسباب وجود الساينس براديكارديا شويه، ان الانفيريور بوردر متاخد ايه هو كمان. في ناس علقوا ان في ليفت اكسس ديفيشن، فعلا لما تشوف الكيو ار اس هنا وهنا نلاقيهم متخاصمين زي ما شرحنا، احنا بنسلم باليمين لما مقابلين بعض رايت اكسس ديفيشن بيبعدوا عن بعض زي ما شرحنا في البيزك اي سي جي، بيبقى دي ليفت اكسس ديفيشن. فعلا في ليفت اكسس ديفيشن، وده متوقع مع الابنورماليتيز اللي حصل الالكتريكال ابنورماليتيز، ويقال ان هو بتزود يعني المورتاليتي لما نلاقيها في حالات زي كده انفاركشن ومعاه باندل برانش بلوك كده. ولكن الجميل في هذا الاي سي جي انه يحوي النوعين بتاع التي ويفز بتاع الليفت باندل، واحده السكندري تي ويف انفيرجن الطبيعي اللي هي نوع طبيعي مع الكهرباء المضطربه تتقلب، وواحده اللي هي شكلها طبيعي لا ده هي دي اللي مش طبيعيه، دي بسبب اسكيميا بقى، اسكيميا حاصله. البالي بتاع الليفت باندل مطلعاها لفوق كده اهوت، دي تؤكد وجود اندرلاينج اسكيميا، وفعلا دي كانت حاله اسكيميا في القلب اكيوت انفارشن. طبعا الانزيمز هي اللي تقدر تحكم وتؤكد هذا الامر. فيبقى ما ننسى ابدا حالتنا الجميله ديت ساينس براديكارديا وليفت باندل برانش بلوك، بصوا على الام شيبت ديت، ومعاها سكندري تي ويف انفيرجن تشينجز اللي هي انفيرجن، وبرايمري تي ويف تشينجز بسبب الاسكيميا اللي هو نفي النفي اثبات، وقلب المقلوب هتطلع معدوله زي ما شرحنا. فهذه هي الكيس الجميله بتاعتنا، بصوا عليها بقى بمزاج كده دلوقتي كده وتاملوها. واللي عايز مور اي سي جي اهلا بيهم، موجودين عندنا دلوقتي في midler.academy. هحط لكم اللينك في بوكس او في الكومنتات، الحقيقه هتلاقوا اول كومنت حاطط لكم اللينك، او تكتبوا لازم تكتبوا www عشان تفتح معاكم midler.academy. في بقى مش مجرد الاي سي جي وبس، في معاه البي دي اف وبتاعته، هتلاقوا الليكتشر نوتس يعني الرسومات موجوده، زائد التوبكس كلها موجوده بتاعه البطنه جوه والاطلس الى اخره، وفي البي دي اف زي ما قلنا، وفي ادفانسد نوتس وفي كويشنز. يعني ان شاء الله تعجبكم قوي وتكون اسهل في الاستخدام من اليوتيوب، لانها قد تكون شويه بتلخبط بعض الناس او معقده. فيبقى هنا ما ننسى ابدا هذه الحاله اللي هي كانت الكومباينيشن دهيت اللي لسه شايفينها. وزي ما بقول اضغطوا على اللينك تحت اللي عاوز يدخل على البيزك وانترميديت وادفانسد ليفل، وعندنا اي كي جي ترينر وكويك ريفيو للاي سي جي وغيره. كل موضوعات البطنه موجوده دلوقتي في www.midlearn.academy. واهلا بكم معانا دائما، ونلقاكم دائما على خير. شكرا جزيلا. باي باي.